بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الأحباب الكرام، أحييكم تحية الإسلام الخالدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في حلقة جديدة في برنامج مع اللغة العربية من قناة سلام الإعلامية المباركة. أنا أحمد شريف أحييكم، وأرجو لكم أن تقضوا معنا وقتا مفيدا ومثوبة من الله سبحانه وتعالى في هذه الحلقة اللي هي رقم 190 بحمده تعالى. ولا نزال في السيرة العطرة، سيرة أحد الخلفاء الراشدين المهديين، أبو بكر الصديق رضي الله عنه، أحد المبشرين بالجنة، أحد العشر المبشرين بالجنة، وصديق المصطفى صلى الله عليه وسلم، وناصرة في سنين العسرة. تحدثنا عن مناقب كثيرة، واليوم سنتحدث من الفصل الثامن: الصديق والحكومة العصرية، نقلا عن كتاب عباس محمود العقاد من عبقريات. وفي العبقريات بدأناها بعبقرية أبو بكر الصديق. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا وإياكم بحضرته مع حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. هذه سيرة عطرة نتشرف بها، وفي نفس الوقت نسأل الله أن يثيبنا وإياكم بالمشاهدة ونحن بالاجتهاد. في الفصل الثامن يقول العقاد في العبقرية تحت عنوان الصديق والحكومة العصرية: قلنا في الفصل السابق عن الصديق والدولة الإسلامية إن الحاجة لم تدعو في عهده إلى نظام غير النظام الذي سنه النبي محمد صلى الله عليه وسلم لسياسة الجزيرة العربية، وإنه رضي الله عنه قد توفي ولما تستقر الأمور في البلاد المفتوحة على حال تدعو إلى اتباع نظام شامل لكل قطر من أقطار الدولة الإسلامية. بدأت تتوسع الدولة الإسلامية، إلا أن الصديق كان أول خليفة قام بالحكم الإسلامي بعد عهد النبوة، فمن الطبيعي أن نسأل عن نوع الحكم الذي توصف به حكومته وحكومة الخلفاء من بعده، وأن نعرف وجه المشابهة بين تلك الحكومة وحكومات العصر التي قامت على المبادئ الدستورية الحديثة. فأي حكومة هي حكومة الصديق أو حكومة الإسلام في عهده؟ وأي العناوين هي أقرب إليها من عناوين الحكم في هذا العصر الحديث الذي نعيشه؟ يجيب العقاد على هذا التساؤل: الديمقراطية، ولا ريب هي أقرب النظم إلى نظام الحكم في عهد الصديق، ولكن الديمقراطية أشكال تختلف في العصر الواحد بين أمة وأمة، ولها قواعد دستورية ومقدمات تاريخية من العسير أن نوحد بينها وبين قواعد الخلافة ومقدماتها، ومن السهل جدا في هذا أن نصطف عن هذا التوحيد دون أن نغض عن نوع الحكومة في صدر الإسلام. فليس من المحقق أن حكومة الإسلام يومئذ توصف بالديمقراطية على المعنى الذي نفهمه من هذه الكلمة في هذه الأيام، ولكن من المحقق أن الحكومة الإسلامية على النحو الذي جاء به القرآن الكريم واتفق عليه المسلمون كانت بعيدة كل البعد عن جميع أنواع الحكومة المعيبة أو جميع المبادئ التي تستند في تقرير حكم الشعوب على أساس معيب.
فإذا كانت حكومة الخلافة لم تقرر الديمقراطية على أساسها العصري المعروف بيننا، فهي بلا ريب قد أبعدت مبادئ الأوتقراطية ومبادئ الثيوقراطية ومبادئ الأليجيكية ومبادئ حكم الغوغاء وسائر المبادئ التي لا تستقيم مع حرية الفرد ومع الفطرة الإسلامية. وبدأ يعرف المصطلحات التي ذكرها. فالأوتقراطية وهي حكومة الفرد المستبد ممنوعة في الإسلام، لأن القرآن الكريم يأمر النبي أن يشاورهم في الأمر وينص على أن وأمرهم شورى بينهم، كما في سورة الشورى الآية 38. وإذا كان النبي الذي يتلقى الوحي الإلهي لا يجل عن مشاورة أتباعه والرجوع إلى رأيهم في سياسته، فغيره من ولاة الأمر أولى أن يتقيد بالشورى ويتجنب حكومة الطغيان. والثيوقراطية هي الحكومة التي يدعي فيها الحاكمون صفة إلهية ممنوعة كذلك في الإسلام، لأن القرآن الكريم يعلم المسلمين أن النبي بشر مثلهم، ويبطل الكهانة والوساطة بين الإنسان وربه. وقد نهى النبي ولاته وأمراء جيشه أن يبرموا العهود باسم الله أو باسم رسوله، فكان يقول لمن ولاه: لا تجعل لهم ذمة الله ولا ذمة نبيه، ولكن اجعل لهم ذمتك وذمة أصحابك، فإنكم إن تغفروا ذممكم وذمم أصحابكم أهون من أن تغفروا ذمة الله وذمة رسوله. ولما قيل للصديق: يا خليفة الله، أنكر ذلك وقال: إنما أنا خليفة رسول الله، وسأل الناس أن يقوموه ويرشدوه. والأليجاركية وهي حكومة الفئة القليلة من الأعيان والثروات ممنوعة كذلك من المسلمين، لأن بيعة الخاصة في الإسلام لا تغني عن بيعة العامة، وليس في الإسلام سياسة نسب كما جاء في الحديث الشريف: اسمعوا وأطيعوا وإن استعمل عليكم عبد حبشي كأن رأسه زبيبة. وحكومة الأهواء، سواء كانت أهواء الوجود أو أهواء السواد، ممنوعة كما منعت الحكومات التي أسلفناها. فليس في أهواء المحكومين مغنية عن أصول الحق والعدل ودستور الشريعة والنظام. وفي ذلك يقول القرآن الكريم: فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق، لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. سورة المائدة الآية 48. وإذا أمنعت كل هذه المبادئ المعيبة في حكم الناس فقد صلحت، أو إذا امتنعت كل هذه المبادئ المعيبة في حكم الناس فقد صلحت الحكومة بما شئت من الصفات والعناوين، إذ الحكومة على تعدد أنواعها إنما تنحصر في نوعين اثنين، هما النوعان اللذان فرق بينهما أرسطو في أصول السياسة، أو هما الحكومة الصالحة لمصلحة المحكومين والحكومة الفاسدة لمصلحة الحاكمين، وكل ما عدا ذلك من الصفات والعناوين فهو داخل في أحد هذين النوعين. فإذا لم تكن حكومة الصديق ديمقراطية حديثة، فالديمقراطية لا تتوخى من الحكم غاية أفضل من الغاية التي تتوخاها حكومة الخلافة، ولا تبعد من المبادئ شيئا غير المبادئ التي أبعدتها الحكومة الإسلامية بما ينص عليه القرآن الكريم أو الحديث الشريف أو اتفاق المسلمين.
أما الحكومة من حيث علاقتها بشخص الخليفة وخلائقه النفسية، فخلائق أبي بكر الصديق التي عرفناها دليل عليها: عفة وصدق ودعة وحزم وأنا وكيس. وكل ما يعهد من هذه الخلائق فهو معهود من الخليفة الأول في جميع ما حكم به وتولاه. ولي الخلافة أبو بكر الصديق، فأصبح ذات يوم وعلى ساعده أبراد يذهب بها إلى السوق، فلقيه عمر فسأله: أين تريد؟ قال: إلى السوق. رئيس الدولة الإسلامية بعد المصطفى صلى الله عليه وسلم. قال: تصنع ماذا وقد وليت أمر المسلمين؟ قال: فمن أين أطعم عيالي؟ فأشار عليه أن يذهبا إلى أبي عبيدة أمين بيت المال، وزير المالية، ليفرض له قوته وقوت عياله. ففرضت له 6000 درهم في السنة، 6000 درهم في السنة. وكان يقيم بالسنح على مقربة من المدينة، فتعود أن يحلب للضعفاء أغنامهم كرما منه ورفقا بهم. فسمع جارية تقول بعد مبايعته بالخلافة: اليوم لا تحلب لنا مفاتح دار. فسمعها فقال: بلى لعمري لأحلبنها لكم. فكان يحلبها، وربما سأل صاحبتها، أي صاحبتها: يا جارية، أتحبين أن أرغي لك أو أصرح؟ فربما قالت: أرغي، وربما قالت: صرح، فأي ذلك قالته فعل. ثم تكاثرت أعمال الحكومة، فانتقل إلى المدينة ورأى أن يعين نفسه على النفقة بالتجارة، أي بالتجارة حيثما استطاعها. فلما حضرته الوفاة أمر أن يحصى على ما أخذه من بيت مال المسلمين فيرد من ماله وأرضه. وقال لعائشة رضي الله عنها أم المؤمنين: فإذا أنا مت فردي إليهم صحفتهم وعبدهم ولحقتهم ورحالهم، أي لحقتهم ورحالهم ودثارة ما فوقي اتقيت بها البرد، ودثارة أي دثارة ما تحتي اتقيت بها نز الأرض، كان حشوها قطع السعف. يا سبحان الله. ومما روي عن عفته وزهده أن امرأته اشتهت حلوا واستفضلت من نفقتها في عدة أيام ما تشتري به، فلما علم ذلك رد الدريهمات إلى بيت المال، وأسقط من نفقته كل يوم ما فضل منها لثمن الحلوى. وما كان صديق النبي وصفيه ليبيح لنفسه ما لم يبحه النبي، وإن استطاع من خاصة ماله فضلا من بيت مال المسلمين. وكان حكمه إلى الرفق والأنا والكياسة، غير غافل عن اليقظة والحزم حيثما وجبت يقظة وحزم. فكان يتقصى أخبار الولاة ويسأل الرعية: هل من أحد يشتكي ظلامة أو ظلامة؟ فإن وجد ظلامة أنصف المظلوم على سنته التي استنها، وهي أن الكبير صغير حتى يأخذ الحق منه. وكان يوصي قائده: أن لا تغفل عن أهل عسكرك فتفسده، ولا تتجسس عليهم فتفضحهم، ولا تكشف الناس عن أسرارهم واكتفي بعلانيتهم. أو يقول: اقبل علانيتهم وكلهم إلى أسرارهم،
ويأمره مع ذلك أن لا يغفل عن استطاع أمرهم لإصلاح ما فسد منه. وإلى كياسته يرجع الفضل في تغليب مبدأ من أسلم مبادئ القضاء قديمها وحديثها أخذ به رجال المسلمين في قضائهم، واتبعته الحكومات العصرية جميعا في قضائها، ونعني به المبدأ الذي يحرم على القاضي أن يحكم بعلمه في إقامة الحدود. وقد آثره الصديق رضي الله عنه فقال: لو رأيت رجلا على حد من حدود الله لم آخذه حتى يكون معي شاهد غيري. والله يا ريت يسمعون الحكومات الذين يتولون أمر الأمة. وما حفظت له وصية قط إلا ظهر فيها خلقاه الغالبان: الكياسة والصدق. فإذا حذر الولاة أن يكشفوا عن أسرار الناس لم ينس قط تحذيرهم من إخلاف الوعد والوعيد. وجماع ذلك قوله لعكرمة: مهما قلت إني فاعل فافعله، ولا تجعل قولك لغوا في عقوبة ولا عفو، ولا ترجو إذا أمنت ولا تخافن إذا خوفت، ولكن انظر ماذا تقول وما تقول، ولا تعدن مصيبة بأكثر من عقوبتها، فإن فعلت أثمت وإن تركت كذبت. وجرى حكمه كله على هذه السنة من الرفق والصدق، ومن اليقظة والحزم، ومن الكيسة والفطنة. لم تؤخذ عليه إلا بادرة واحدة، هي إحراقه الفجاءة في ساعة من ساعات الحدة التي كان يغالبها جهده، حتى غلبته مرة في عقاب هذا اللص الخاتل السفاح. وكان الفجاء هذا أو إياس ابن عبد ياليل قد جاء الصديق فاستعانه بالسلاح لقتال المرتدين، فلما أعطاه السلاح أخذه ليقطع الطريق ويعيث في الأرض ويثخن في من صادفه قتلا ونهبا من المسلمين كان أو المرتدين، وتفاقم شره وعظم بغيه حتى وقع في الأسر وجيء به إلى الخليفة وهو يرى أنه قد استحق جزاء أكبر من جزاء القتل، فإن جرمه أكبر من جرم قاتل. وقد استثاره هذا الرجل بكل ما يثيره ويذهب بحلمه ورفقه. استثاره بكذبه عليه وهو يمقت الكذب، واستثاره بخداعه إياه وهو يكره أن يعبث به أحد، واستثاره بتسخيره في قتل المسلمين بما أعطاه من سلاح وعدة، فأكبر جرمه بمقدار ما يكبر عنده الصدق والكرامة والغيرة على دماء المسلمين، وأمر به أن يلقى في نار توقد له في مصلى البقيع. خطأ ولا ريب، ولكنه خطأ له عذره، وخطأ في رأي أبي بكر نفسه قد ندم عليه بعد فورة الغضب التي ذهبت بحلمه ورفقه، وقد ظل يذكر هذا الخطأ ويأسف له إلى أن قال وهو يجود بنفسه: وددت أنني لم أكن حرقة الفجاء السلمي، وأني كنت قتلته سريحا أو خليته نجيحا. ومهما يكن عزيز المشاهد، كما يقول العقاد، مهما يكن من رأي الأقدمين أو المحدثين في هذا الحادث، فالخطأ الذي لا جدال فيه أن ندين به الإسلام كله أو ندين به أبا بكر كله في جميع حالاته. ففي كل عصر تقع الحوادث من أشباه هذا الحادث المفرد، ولا تحسب على دين أو دولة سواء في العصر القديم أو العصر الحديث، إنما يحسب على الإسلام ما هو قاعدة من قواعده، ويحسب على أبي بكر ما هو سنة مضطردة في حكومته، وما عدا ذلك فهو نبوة عارضة، أي نبوة عارضة عذره فيها فداحة الجرم، وشفيعه فيها طول الندم،
فمن غلا في المؤاخذة حتى فتح من هذا الحادث المفرد بابا للمقارنة بين عصر وعصر وبين حاكم وحاكم، فقد أضاف إلى سوء النية جهله بالعصر الحديث. يا سلام. وعلى هذا يثبت من شاء هذه الحادثة لحكومة أبي بكر، ويحذفه من شاء منها، فلا تزال على الحالين قدوة لأصلح الحكومات العصرية في ميزتين جامعتين: إحداهما إبطال المبادئ الضارة التي تفسد الحكومة على اختلاف صفاتها وعناوينها ودعاواها، والثانية تقرير الغاية التي تفضلها غاية لحكومة إنسانية، وهي حرية الفرد ومصلحة المحكومين. أما في الفصل التاسع عزيزي المشاهد، وسنتحدث الصديق والنبي وصحبه، ذلك أيها المحترمون والمحترمات بعد فاصل قصير، فابقوا معنا مشاهدين الكرام. أحبابنا المحترمون والمحترمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ها نحن عدنا وحلقة جديدة في برنامج مع اللغة العربية، ويسرنا جدا أن نواصل ما بدأناه من حديث في السيرة العطرة للخليفة أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه. في العنوان الصديق والنبي وصحبه، سئل النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، أي الناس أحب إليك؟ قال: عائشة. قالوا: إنما نعني من الرجال. قال: أبوها. وكان عليه السلام يقول: ما لأحد عندنا يد إلا وقد كافيناه بها ما خلا أبو بكر، فإن له يدا يكافيه الله بها يوم القيامة. أعيد القراءة مرة ثانية. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: ما لأحد عندنا يد إلا وقد كافيناه بها ما خلا أبا بكر الصديق، فإن له يدا يكافيه الله بها يوم القيامة. ويفسر ذلك قوله عليه السلام: ما أحد أعظم عندي يدا من أبي بكر، واساني بنفسه وماله وأنكحني ابنته. وكان عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول: أبو بكر سيدنا وخيرنا وأحبنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذه حقيقة لو لم يؤديها لسان المقال ويؤيدها لأيدها ما يسمونه بلسان الحال، فإن أبا بكر كان ألزم الناس للنبي وأعرفهم بسره وجهره وأقربهم إلى ثقته وحسن رأيه. وكان النبي عليه السلام يسمر عنده في شؤون المسلمين ويركن إلى مشورته في كثير من الأحايين. وإذا بلغ من شأن رجل أن يكون أحب الناس إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فهو أهل لحبه وأهل لثقته لا مراء، فإن هذا الحب في النفوس العظيمة قرين الثقة والتقدير، لا يخلو منها ولا ينفصل عنها أي عنهما. فمن استحق منها الحب الراجح فقد استحق عندها الثقة الراجحة في آن واحد. فلم يكن حب النبي أبا بكر حب الرجل يجزي به من يحبه ويخلص له ويوليه، أن يوليه الجميل من ذات نفسه وماله ثم لا مزيد، ولكنه كان كذلك حب الرجل من يستحق منه الحب لفضيلته وكفايته واقتداره على معونته فيما تجرد له من عمل عظيم لا يطلع به كل معين. وحين قدمه للإمامة
أي قدمه المصطفى صلى الله عليه وسلم للإمامة، لم تكن وسيلته إليها حب الإخلاص والجزاء، بل كانت وسيلته إليها حب الثقة والروية وحب الدعوة التي تجرد بها، وحب المسلمين الذين آمنوا بتلك الدعوة. فإن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ونبيا كمحمد عليه السلام، لا يجعل مستقبل دينه مكافأة لصداقة إنسان، وإنما يكل هذا المستقبل لمن هو أهل لأمانته وأقدر على صيانته، وهو من أجل ذلك أهل للحب وأهل للقيا والادخار. أما حب أبي بكر محمدا فهو كما قدمناه حب الإيمان والإعجاب والولاء، وهو الحب الذي تهون فيه على المرء نفسه وماله وذويه، وينزعه من ماضيه ليستولي على حاضره كله، وما هو أعز عليه من الحاضر وما فيه، وهو الأمل فيما يشهد، والأمل فيما وراء الغيب، بل الأمل في حياة لن تبيد. فمنذ اللحظة التي انعقدت فيها الصداقة بين أبي بكر رضي الله عنه والأمين المصطفى صلى الله عليه وسلم، فمنذ اللحظة التي انعقدت فيها الصداقة بينهما رضي الصديق الأمين أن يسخو في سبيل هذه الصداقة بكل نفيس عنده وكل أثير لديه، وأنفق ماله وفارق وطنه وأبناءه وهاجر من مكة مخاطرا بحياته، فما همه وهو محفوف بالمخاطر في طريقه إلى صاحبه الذي معه يفديه، أي يفدي صاحبه بما وسعه من فداء، ليسبقه تارة ويخلفه تارة أخرى، ليدرأ عنه الشر من حيث ما توقعه واتقاه، ثم يقيم على هذا العهد ما أقام في دنياه، غير باخل بعزيز ولا ناكص عن محذور ولا نادم على مبذول أو مفقود. انظر هذه اللغة الجميلة كيف. ومن فضول القول أن يقال إنه أقام على عهده هذا بعد موت النبي كما أقام عليه طوال حياته، فكل حركة تحركها الصديق وكل كلمة قالها شهيد بذلك له عند من ينصف ويعقل، بل عند من يعقل ولو لم يكن من المنصفين. إذ ليس من العقل أن يقدح إذ ليس من العقل أن يقدح قادح في ولاء الصديق للنبي بما حرم فاطمة رضي الله عنها من ميراث أبيها، فلئن حرمها لقد حرم عائشة مثلها، لأن الأنبياء في شرعة محمد لا يورثون ولا يورثون. وما أراد أبو بكر أن يظن بميراث محمد على وارثيه ومنهم بنته وأحب الناس إليه، ولكنه أراد أن يظن بدينه ويظن بوصاياه، وهي أولى أن تصان من المال ومن البنين. كذلك لا يقال إنه حرم عليا رضي الله عنه حقا في الخلافة، فما كان في وسعه أن يحرمه شيئا لو كان عليه السلام قد وصى له بشيء. وما كانت فاطمة بغائبة عن سرير أبيها في مرض موته فيقال إنهم قد كتموا عن النبي بعض ما قال، ولا كان علي بالذي يعوزه المنطق لو أنه أراد البرهان من القرآن الكريم أو أراد الحجة من الحديث الشريف. ومن أين لأبي بكر تلك القوة التي ينتزع بها الخلافة انتزاعا من آل النبي
ومن الأنصار ومن المهاجرين بغير حجة وبغير برهان؟ لئن استطاع ذلك غير محتال ولا مغتال ولا سافك دم لكفى بذلك آية له أنه أحق المسلمين بولاية أمر الإسلام وأقدرهم عليها، وما استطاعه بعد ذلك من تثبيت الدين وقمع الفتنة وافتتاح الدول أي الدولة لهو الآية بعد الآية والتمكين فوق التمكين. لقد حدث بعد النبي ما لا بعد أن يحدث، أو لقد حدث بعد النبي ما لا بد أن يحدث، وما ليس بكثير أن يحدث في موقف مقتضب لم يمهد له بسابق متبوع ولا بقدوة مأمومة. فتأخر علي على المبايعة أشهرا، وقيل إنه لم يتأخر غير أيام بل ساعات، فلا هو ولا أبو بكر صنعا ما يعاب من هذه الفترة طالت أو قصرت، لأن أبا بكر كان يندب عليا للمهمات في حراسة المدينة، وعلي كان يلبي ندبة أبي بكر لتلبية الصدق والندة. ولو صح أن أبا بكر رضي الله عنه أخفى حقا يشينه إخفاؤه لما أقر علي له ببيعة، ولا رضي له ولا لمن بعده بصحبة. فكيف لو صح ما تهوس به بعض المتهوسين من إخفاء آيات من القرآن أو كلمات من الحديث؟ جهد ما يقال في أحداث تلك الفترة أنها مدعاة أسف لمن لا يؤسي عليها، لأنها أقل ما يؤسف له إلى جانب الغبطة التي يقتبط بها من أحاط بالموقف وأحاط بدواعي الخطر فيه ودواعي السلامة منه. أما عهده لعمر من بعده فلا محل هنا للموازنة بين استخلاف عمر واستخلاف علي في تلك الآونة، ولكننا نقول إن الصديق قد جهد في مسألة العهد جهد رأيه، وأنه كان يود أن يكل الأمر إلى المسلمين يختارون من يشاءون، فجمع إليهم نخبة من أهل الرأي وقال لهم فيما قال: قد أطلق الله إيمانكم من بيعتي وحل عنكم عقدتي ورد عليكم أمركم، فأمروا عليكم من أحببتم، فإنكم إن أمرتم في حياة مني كان أجدر ألا تختلفوا بعدي. انظر إلى هذه الكياسة، صحبة المصطفى صلى الله عليه وسلم، رجل داهية سياسية من الدرجة الأولى. فلم يستقم لهم أمر كما جاء في رواية الحسن البصري: ورجعوا إليه يقولون إن الرأي يا خليفة رسول الله رأيك، فاستمهلهم حتى ينظر لله ولدينه ولعباده. ثم استقر رأيه على استخلاف عمر بعد مشاورة عبد الرحمن بن عوف وعثمان بن عفان وسعيد بن زيد وأسيد ابن الحضير. وسأل عليا فقال: عمر عند ظنك به ورأيك فيه، إن وليته مع أنه كان واليا معك نحظى برأيه ونأخذ منه، فامضي لما تريد ودع مخاطبة الرجل، فإن يكن على ما ظننت إن شاء الله فله عمت، وإن يكن ما لا تظن لم ترد إلا الخير. وأملى أبو بكر كتاب العهد على عثمان بن عفان فكتبه وختمه وخرج به مختوما ونادى في الناس: أتبايعون لمن في هذا الكتاب؟ أتبايعون لمن في هذا الكتاب؟ وقيل إن أبا بكر أشرف من قوته فقال: يا أيها الناس، إني قد عاهدت عهدا أفترضونه؟ فقالوا: رضينا يا خليفة رسول الله. وقام علي فقال:
لا نرضى إلا أن يكون عمر. هي ما مدرسة النبوة يعني. ثم كانت البيعة التي أجمع عليها المسلمون. فالمسألتان عزيزي المشاهد حسبتا من قبيل الخلاف بين الصديق وعترة النبي صلى الله عليه وسلم، هما هاتان المسألتان: الميراث والخلافة. ففي مسألة الميراث ما كان له أن يبرم فيها غير ما أبرم، وقد علم أن النبي لا يورث كما قال عليه السلام. وكان حكم عائشة في هذا كحكم فاطمة رضي الله عنهما، وقد حضرته الوفاة وهو يوصي عائشة أن تنزل للمسلمين عما وهب لها من ماله، وإنه لحل لها بالهبة والميراث. وفي مسألة الخلافة لا تحمد المجاملة، حيث تكون المجاملة إخلالا بالذمة التي بينه وبين ربه، وإخلالا بالوحدة الإسلامية ومصالح المسلمين مجتمعين. وفيما عدا هاتين المسألتين لم يكن من أبي بكر في حق علي وفاطمة إلا أحسن المجاملة والإجمال، ولم يكن منه تقصير قط في تعهد البيت النبوي بما يصون وقاره ويحمي جواره، بل كان منه في حق أهل البيت كل ما يرضي ويريح. وجرى أبو بكر في معاملته لصحابة النبي على طبعه الذي فطر عليه، وهو الرفق والمروءة والحياء، فأحسن صحبتهم وأثبت لهم ما أثبته النبي لهم في حياته، ولم يكن منه في حقهم ما يشكونه إلى ما شكى منه بعضهم حين التسوية بينه وبين العبيد والنساء في حصة بيت المال. ذلك رأي له قدمنا حجته فيه، فأقدارهم عند الله يجزيهم عليها الله، وهذا معاش تحسن فيه المساواة بين الناس. وكان أقربهم إليه وأجمعهم لثقته وحسن ظنه عمر بن الخطاب، عرفه على حقيقته التي جهلها بعض الصحابة، وعرفه فيما باطن نفسه من رحمة تخفيها خشونة ملمسه وشدته في عمله، أي عمر. فلما سأل عنه عبد الرحمن بن عوف أجاب: إنه أفضل من رأيك فيه، ولكن فيه غلظة. فقال عن خبرة به: هو كذلك لأنه يراني رقيقا، ولو أفضي الأمر إليه لترك كثيرا مما هو فيه. وسنرى في خلافته أبو بكر عمر بن الخطاب ذلك الشديد كيف كان رفيقا في حين الرفق، وقويا شديدا حيث يتطلب الشدة والغلظة. وقد آثر أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه أن يبقى عنده نخبة الصحابة في المدينة، فلا يقصيهم في الولايات ولا يفرقهم بين الأقطار. طبعا أبو بكر الصديق منع خروج الصحابة من المدينة، وسيدنا عمر طبعا مع الخليفة عمر انتشرت الفتوحات، الشام والعراق وبلاد فارس، وفي نفس الوقت مصر العزيزة يعني. وقد آثر أبو بكر أن يبقى عنده نخبة الصحابة في المدينة، فلا يقصيهم في الولايات ولا يفرقهم بين الأقطار، لأنه أحق الناس أن يستشيرهم. هذه حكمة بحد ذاتها، لأنه بداية الدولة هذه بداية التشكل. فقد رحل المصطفى صلى الله عليه وسلم إلى الرفيق الأعلى وهو الموحى إليه، ويرجع إليهم ويشركهم معه في رقابة العمال والولاة. وسئل في أهل بدر لما لا يوليهم عملا، فقال: أكره أن أدنسهم بالدنيا، ولعله يريد بالتدنيس تعريضهم لفتنة الدنيا وشهوة الحكم وغواية المال والمتاع. حياة الدنيا لعب ولهو وزينة،
وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. رضي الله عنه وأرضاه. ويقول العقاد: ولا ندري على التحقيق أي الصاحبين كان صاحب الفكرة الأولى في هذه السياسة التي اتفقا عليها ولم ينحرفا عنها قط في عهديهما إلا لضرورة نادرة، ونعني بها سياسة الإقلال من إسناد الأعمال إلى كبار الصحابة. والنبي صلى الله عليه وسلم فيما نعلم حذرنا من سب الصحابة ألا نتحدث فيهم سوءا، فيما معنى الحديث: لو أنفق أحدكم مثل جبال أحد من أعمال خيرية لما بلغ مقدارا من، بما معنى الحديث يعني. فعمر كان مشتدا في اتباع هذه السياسة حتى لا يخطر على البال أنه هو صاحب الفكرة السابقة فيها الشدة. وكان أبو بكر يخالفه حينا فيحاول عمر أن يرده إليها، فقال: لما خرج معاذ بن جبل إلى الشام أخل خروجه بالمدينة وأهلها في الفقه وما كان يفتيهم به، ولقد كنت كلمت أبا بكر رحمه الله أن يحبسه لحاجة الناس إليه فأبى علي، وقال: رجل أراد جهادا يريد الشهادة فلا أحبسه. فقلت: والله إن الرجل لا يرزق الشهادة وهو على فراشه. إلا أن أبا بكر كان يحاذر انطلاق بعض الصحابة محاذرة الرجل الذي امتلأ بيقين رأيه ولم يستمده من مشورة غيره، فلم ينس أن يحذر عمر هذا التحذير في وصيته إياه بعد استخلافه، حيث قال: واحذر هؤلاء النفر من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم الذين انتفخت أجوافهم وطمحت أبصارهم وأحب كل امرئ منهم لنفسه، وإن منهم لحيرة عند زلة واحدة منهم فإياك أن تكون، واعلم أنهم لن يزاولوا منك خائفين ما خفت الله ما خفت الله. وفاض هذا الرأي من لسانه حين أحس من بعض المهاجرين طمعا في الاستخلاف دون عمر بن الخطاب، فقال لعبد الرحمن بن عوف وقد دخل عليه يعوده: ما لقيت منكم أيها المهاجرون أشد علي من وجعي، إني وليت أمركم خيركم في نفسي، فكلكم ورم أنفه أن يكون له الأمر دونه، ورأيتم الدنيا قد أقبلت ولما تقبل وهي مقبلة، حتى تتخذوا ستور الحرير ونضائر الديباج، وحتى يألم أحدكم بالاضطجاع على الصوف الأزري كما يألم أحدكم إذا نام على حسك السعدان، والذي نفسي بيده لأن يقدم أحدكم فيضرب عنقه في غير حد خير له من أن يخوض غمرات الدنيا، ثم أنتم غدا أول ضال بالناس يمينا وشمالا، لا تضيعوهم عن الطريق يا هادي الطريق جزت. فهذا كلام رجل ممتلئ النفس باليقين مما يقول، فليس هو برأي انتقل إليه من غيره استحسنه وارتضاه، ولكنه فيما نرجح رأي اتفقا عليه وقلباه بينهما، فازداد كل منهما يقينا به فوق يقين. على أن هذه النصائح القوية بين يدي الموت تكشف من حياة أبي بكر ما ليس تكشفه الأخبار المطوية والأقوال المستفيضة، فهي تشهد له أنه قد سار في حياته تلك السيرة التي يريدها من الصحابة، ويحث عليها أناسا في منزلة عبد الرحمن بن عوف وعمر بن الخطاب، صحابة مبشرين بالجنة، وأن تلك السيرة كانت من
بدائه المعروفة التي يصدر عن صاحبها النصح فيسمعه أمثال هذين الصحابيين الجليلين الكبيرين. وقد كانت هذه في الواقع منزلة أبي بكر بين الصحابة عامة وخاصة، استحقها بينهم بسابق إسلامه وقديم صحبته للنبي صلى الله عليه وسلم، واستحقها برياضة نفسه عن الكرامة والوقار، حتى امتلأت النفوس حوله بكرامته ووقاره. ولم يكن أحد غير أبي بكر يسكت عمر بن الخطاب وقد ثار ثورته بعد موت النبي، أو يسكته وقد نهض للكلام أول مرة في سقيفة بن ساعدة. وما أسكته يومئذ لأن خليفة فما منصب أو سطوة سلطان، ولكنه رجل وقور يستمع له رجل حق، وناهيك بمن يهابه عمر بن الخطاب رضي الله عنه، إنه لأحق امرئ بين الصحابة أن يهاب، أبو بكر. أما عن ثقافته أيها الأحباب الكرام هو الفصل العاشر، فدعونا نتحدث عن الصديق في بيته، ولعلنا نختم حديثنا وإياكم في هذه الحلقة بالصديق في بيته، نتأسى بها شوية. من السهل بعد مراجعة يسيرة لحياة الصديق في جملتها أن نعلم أنه رجل بيت أو رجل أسرة، وأن أواصره البيتية لا تستند إلى الشعور بالواجب وحده، ولكنها تستند مع الشعور بالواجب إلى الشعور بغبطة القرابة ومودة الرحمة ونعمة الإلفة والمصاحبة. فلم يكن ولدا بارا لأن البر بالآباء واجب وكفى، ولا أبا رحيما لأن الرحمة بالأبناء غريزة وكفى، ولا زوجا وفيا لأن الوفاء للأهل واجب وكفى. ولكنه كان كذلك كما كان في جميع أواصر علاقاته واجتماعياته، رجلا يشعر بالغبطة في جوار أبناء جنسه، ويأنس للصحبة في جو الشعراء والأصدقاء، ويتجلى فيه خلق الإنسان الاجتماعي بطبعه على أخلصه وأوفاه. عرف بره بأبويه في الجاهلية، فلما أسلم وصاحب النبي صلى الله عليه وسلم جمع بين بر الفطرة والحنان وبر الواجب والفريضة، واطمأن إلى هذا البر كما يطمئن صاحب الخير الذي لا جزاء عليه أن يصبح وله من الحظوة الإلهية أجمل جزاء. وعرف عطفه على أبنائه طوال حياته، فما داخلته في عطفه عليهم قسوة أو شدة إلا أن يكون ذلك بدافع من العقيدة أو بوازع من التأديب. قال له بعض أبنائه وقد كان يقاتل مع المشركين: إنني كنت أراك فأتحاماك. فقال له: لكنني لو رأيتك لما تحاميتك. شوف الكلام الجميل ده. وكان بين عائشة والنبي كلام، فسألها: من ترضين أن يكون بيني وبينك؟ أترضين بأبي عبيدة عامر ابن الجراح؟ قالت: لا، ذلك رجل هين يقضي لك. قال: أترضين بأبيك؟ قالت: نعم. فلما جاء أبو بكر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقصصي. فقالت: بل اقصص أنت. فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم في عادة ما جرى بينهما من كلام، وبدرت من عائشة كلمة لا تعنيها، فقالت: أقصد، أي ألتزم القصد ولا تزد في الرواية. فرفع أبو بكر يده فلطمها
وانتهرها مغضبا: تقولين يا بنت ام رمان؟ اقصد من يقصد إذا لم يقصد رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ وجعل الدم يسيل من أنفها ورسول الله يحجز بينهما، ويقول لصديقه: إنا لم نرد هذا، حتى انصرف برضا من رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال لها ما معناه: رأيت كيف أبعدك الله منه. أو قال لمثل هذه المناسبة: رأيت كيف أنقذتك من الرجل. لازلتم أيها الأحباب مع حلقة في برنامج مع اللغة العربية، ونتحدث عن الخليفة الأول أبو بكر في بيته. ففي هذا وأمثاله يشتد أبو بكر على بنيه، وهي شدة قد تقترن بالرحمة ولا تحجبها. وكان لصدق شعوره بالأبوة يحس ما يحتاج إليه الوليد في نشأة الطفولة، ويزوده بتلك الحاجة ولو أغضب الآباء، وهم عنده أصدق الأصدقاء. فلما أخذ عمر بن الخطاب ابنه عاصما من أمه المطلقة، تخاصما إليه، فقضى بالوليد لأمه وقال لعمر: ريحها وشمها ولطفها خير لك منك، خير له منك. فكان غاية الرحمة وغاية العدل في آن. وإن رجلا يعدل حين يهم بالجور عمر لهو من العدل بمكان لا يسامى. وكانت الصداقة عنده أن تكون أخوة أو نبوة، عفوا أو بنوة. فكان يتحدث عن عمر يوما فإذا هو يقول كأنما يتحدث إلى نفسه: والله إن عمر لأحب الناس إلي. ثم خشي أن يكون في قوله ما يمس الصدق الذي فطر عليه، فسأل من معه وفيهم عائشة: كيف قلت؟ فأعادت له عائشة ما جرى به لسانه، فاستدرك قائلا: اللهم أعز والد ألوط، أي ألصق بالقلب وأدنى. وقد بنى أبو بكر بزوجتين في الجاهلية وزوجتين في الإسلام، منهن أم رومان، وهي أم ولديه عبد الرحمن وعائش رضي الله عنهما. ومنهن حبيبة بنت جارحة التي مات عنها وهي حامل، فولدت بعد موته أم كلثوم. ومن أولاده غير عبد الرحمن وعائشة عبد الله الذي كان يأتيه بأخبار قريش حين هاجر مع النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة، وقد جرح بالطائف ومات بجرحه بعد انتفاضته. وكان فيه شجاعة وأدب ورقة، وله شعر حسن. يروى بعضه في زوجته المطلقة عاتكة بنت زيد، وقصته معها من أدل أخبار هذه الأسرة على شعور أبي بكر بالأبوة والزوجية والواجب في وقت واحد، وأن المغالبة بين الرحمة والواجب في نفسه كانت مغالبة سجال. وقد كانت عاتكة من أشهر نساء عصرها بالجمال والعقل والفطنة، ففتن بها عبد الله وشغل بها عن مصالحه وشؤونه، فنصح له أبوه بطلاقها فطلقها، فما زال حتى ندم وألح به الندم على فراقها، وقال من شعره فيها: أعاتك ما لا أنساك، ما در شارق وما لاح نجم في السماء محلق. أعاتك قلبي يوم كل يوم وليلة، لديك بما تخفي النفوس معلق. لها خلق جزل ورأي ومنصب، وخلق سوي في الحياء مصدق. ولم أر مثلي طلق اليوم مثلها، ولا مثلها في غير شيء تطلق. لكنه أطاع
والده. مشاهدي الكرام، أحسب أننا بلغنا المدى مما هو مسموح به في هذه الحلقة، وإذا تعدينا فهذا محبة في الخليفة الأول أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه. أيها الأحباب الكرام، هكذا نطوي معكم هذه الحلقة التي كانت الحلقة 99 أعتقد بعد 100، وبحمده تعالى إن شاء الله نواصل الحديث. هكذا نختم نطوي صفحة ذلك الخليفة الأول صاحب النبي صلى الله عليه وسلم، أمير المؤمنين، أحد الخلفاء الراشدين، الخلافة الراشدة، وقد أسسها على رأي من الدين والخلق النبوي الشريف، وسار عليها الخلفاء الراشدون من بعده، أبو بكر، عمر، وعثمان، وعلي، كذلك الحسن، وإلى ما شاء الله سبحانه وتعالى. أيها الأحباب الكرام، يقول الحق سبحانه وتعالى: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صدق صدق الله في كتابه العزيز، وقال أيضا: لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. صدق الله العظيم. والعربي الشاعر قال: حي حي من حياة لسانه، فإذا أبيد من اللسان أبيد. في الحلقة المقبلة لن ندخل إلى العقاد في عبقريته عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فإننا ندخل بيت عمر لا بد أن نتقوى شكيمة شيئا فشيئا، لأننا ندخل إلى خليفة قوي رضي الله عنه وأرضاه، عمر بن الخطاب، وذلك بعد أن ندخل أشياء، ثم بعد حلقة، أي بعد الحلقة التالية، سندلف إلى الخليفة عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه. حتى ألتقيكم أيها الأحباب الكرام في حلقة قادمة من هذا البرنامج. تحياتي محدثكم أحمد شريف من قناة سلام الإعلامية المباركة، وتحيات الزملاء الفنيين الذين يخرجون لكم هذه الحلقة بالثوب الذي ترونه أمامكم. ودوما نسعد بلقائكم أيها الأحباب، ولا تبخلوا علينا بعزيز نصائحكم ووصاياكم وملاحظاتكم كذلك، سواء كان ابعثوه إلى عنوان القناة أو اكتبوا إلي على عناوين ربما تكون قريبة منكم. حتى ألتقيكم، أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.